السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ حياتكم ياك لاباس؟ وليداتكم عز عليكم يا ربي امين. كنتمنى تفاعلوا مع هذا الفيديو البنات ان شاء الله، وتبعوا من الاول حتى الاخر. ما تنسونيش اللايكات ديالكم والبارطاج البنات. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. احنا جينا لمرسى نتغداو فيها ان شاء الله، ونخرج ثاني وليداتي هما ثاني شويه يدوروا ثاني شويه ان شاء الله، شويه هنا شويه هنا. نتوما معايا المهم النهار ديالي كامل ان شاء الله. مازال خصها تحط كلشي. المشوي ها واش دينا الوالده هذا زوين الصراحه، حوت مشوي. وحنا شدينا المقلي، هي ما كتاكلش المقله. بسم الله. نغداو مع الخبيز. خذ حوتة استنى كاري. هذا هو غدانا البنات. خرجنا ثاني الوليدات هما شويه، قلنا نتغداو على برا. نبقاو شهينا الحوت، قلنا نخرجوهم شويه وناكلو شويه الحوت ونهو نشوفو فين نمشيو ثاني، واش البحر ولا فين. نعم الشتاء هذيك مواد الشتاء الشغال شلا غير الزيتونات دابا ولا تشتمي ما يقلع والدها ما كتاكلش ديال المقلي. ها مناضة هي ها مناضة وزيها ها يلا تغدا دابا. يلا ها هي المناضة. الدراري الصغار مصنعين على المناضة. انا ما شربوا المناضة ما ياكلوش ليك الماكلة. ها يلا كل دابا فريت وكل حوت. ها انا نعطيك الحوت. ها ها وشوية عام. ها حوت ها كاع الحوت. احنا البنات جينا للشاطئ ديال انزا. في الشاطئ ديال انزا فاش كاينين جبت الوليدات. احنا كاينين ان شاء الله حدا البحر. كنا الدراري كلاو المرصا صافي وخرجنا، وحنا دابا عامر البحر بيقول بوم بالناس. واو عامر البنات. شوفوا تبارك الله تبارك الله. شوفوا الشاطئ ديال انزا تبارك الله عامر. عمر ما جيتش ليه هنا، ما كنجيش ليه بزاف. جيت واحد الاخرى ودابا اجواء ديال البحر ديال انزا عامر البنات. عامر زوين. قسنا حدا الماء باش نشوفوه في الدراري. احنا حدا البحر جالسين والماج كيضربوا فينا، قريب يوصلونا للماج. زوين البحر، الماج ديال البحر وريحه البحر شحال زوينه البنات. نتمنى البنات بارطاجيو ليا هذا الفيديو ان شاء الله. اللي تفرجات فيه تبارطاجي مع احبابها وناسها، ولي لايك كما العاده والبارطاج، واللي ما تابونا عندي. وكنشكركم بزاف. الله يربحكم، الله يسهل عليكم. واللي ما عنده وليدات، اللي ما عندها وليدات الله يعطيهم ليها، واللي عندها الله يهديهم ليها، واللي عندها شي والدين الله يخليهم ليها، واللي ماتوا الله يرحمهم ليهم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو خفيف ظريف، ما فيه شي حاجه كثيره البنات. ايوا قابلنا الوليدات حدا البحر.
ثاني ديال الدراري وحزموا معاهم الشكاير ديالهم ثاني. سير ثاني انت توصل العطله. الصراحه العطله كبيره زوينه، ماشي بحال العطلات الصغار. العطلات الصغار فيما سيمانه ما كتفوجيش كي بغيتي. العطله الكبيره كتخرجي تشوفي الناس وتفوجي، تخرجي الوليدات شويه، يعني كترتاحي، يعني كتحطي داك الهم اللي كتهزيه ديال. الحمد لله اللهم لك الحمد. هنا البنات هاني دابا غاديه، مشيت الفوق لهي وشديت لكم، غاديه نتقدى عند واحد السيده. الخبز ديالها فارنو صراحه زوين اللي كيدار ليه الماء والمسمان. انا جايبه الماعن، خليت الوالده كتعمرها طاي، خليت لها تاي كيطيب ومشيت نجيبو صافي. هاد القطار عليهم شي جويجه. نعم شي جوج ان شاء الله. نوض عليهم. لا هنا لا دابا غادي تجي غتلقى خدم بري فين انت يلاه جيتي نشوفو انا ماشي يلاه راه حضرت شحال جوج ديال 60 80 رياليات إضافة سيارة هذاك اللي انا شوف الرياضه شكون مخور شتا الكاس هسه دخلني مخور شتا البوطاين سنين نهار 60 وشوف سكريات تغرمي مخور لا خويا نبيل لا غادي نعاود هنايا البنات راه تقديت، جبت الخبز ديالي فارنو، جبت معايا مسمان شي فرماج بحال هكا باش يديروا الدراري الكاسكروط. عاد نمشيو نروحو. الصراحه كتعجبني كاسكروط اللي حدا البحر. هانتوما كتشوفوا راه كيصور فيا راجلي وكيحرك التصوير، كيصور فيا كيحرك التصوير، ما كيعرفش يصور مزيان. وهنايا البنات راني حطيت الخبز ها تاي عمرته الوالده، خليتو لها هاد اللي حطيتو في البوطه خليتو كيعمر. حطينا الكاسكروط ديالنا مع الدراري وليداتي وغنديروا كاسكروط ديالنا. الصراحه الاجواء زوينه، وكنتمنى الفيديو يعجبكم البنات، وما تنساونيش من اللايك ديالكم والبارطاج البنات والتعاليق ديالكم الزوينه، وشكرا.